السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ امور هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو. اليوم كيف ايامات الاخرين نجعل ربي يعطينا غا الصحه والسلامه، احنا وانتم جميع امه المسلمين يا ربي. دابا بغيت نكور كفته نديرها هي وبطيطه ومطيشه والغدا، وغنشرح معكم واحد العصير غنوريه لكم دابا. ملي نسالي هاد الكفته نوريكم هاد العصير ديال الحامض، كيجي زوين. الحامض وسميتو والسكنجبير والماء المهم كيجي زوين، نتمنى يعجبكم. عرفتي اللي كيبغي يزيد فيه السكر، وهذاك اللي ما كيبغاش كيخليه في الماء وكنزيد فيه شويه ديال الكرفس، كيكون فيه داك اللون ديال الكرفس كيجي زوين. على حسب اللي كيبغي يدير فيه الكرفس يدير، اللي ما بغاش يدير غير الحامض والسكنجبير والسكر اللي كيشرب السكر. ايوا هذا ما كان البنات. شفتكم هذيك الفيديوهات الاخرين كاع ما تفاعلتوش، ما عرفت فين فين تلاحوا ديك الفيديوهات، ولا تلاحوا في الزباله ما تلاحوش في المربع الاحمر. ايوا كنضحك معكم، المهم عاد كندبش معكم وصافي، كندوزو وقت بيناتنا وصافي. المهم اللي شافني في هذا الفيديو دابا تاني يدير ليا لايك، شجعونا البنات، شجعونا شويه والله لا سميتو كتحير اش غتقول، اش غدير. هادشي راه فيها معاناة، ما تسحبوش هذاك الشيء راه ساهل. كتشوفوا كتدخلوا كتلقاو الناس لايحين فيديوهات وداك الشيء، كتقول هذا الشيء راه ساهل، وين الا جيتي في الواقع راه حتى حاجه ما سهله. كله داك الشيء راه فيه المعاناة. كل مرة تقول لي شنو غندير، شنو غادي نبقى نوريهم ديما داك الشيء نفس الحاجة؟ راه كيملوا، وراه حنا كنملوا وخلي نتوما اللي كتفرجوا. ايوا هذا ما كان البنات. المهم الله يعطينا غا الصحة والسلامة. اما هاد الشيء تحبونا البنات انا كنتخلط شي حاجة ولا فيها راه والو، كندوز به الوقت وصافي، كنها به الوقت وصافي. اما ما كان حتى حاجة كاينين اللي كيديروا اللايفات وكيديروا ديك الشهى. احنا اللي نجينا من الشهى، علاش بغينا الشهى؟ لا، اللي نجينا من الشهى الله يسترنا في الدنيا والاخره. الشيء اللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى. انا راه شفتوني راه كنهضر معكم برا، نوريكم شي حاجه مرة ندردش معكم وصافي، ولا دايزه، وحنا اللي دايزين. اما الوقت هي يمشي النهار يجي النهار، يمشي الشهر يجي الشهر، يمشي العام يجي العام. والله يعطينا الصحه والسلامه وصافي. الشيء ما نتمنى حتى يدينا مولانا عنده. الشيء اللي نتمنى يا رب لينا وليكم وجميع أمة المسلمين. الوقت راه دايزة، ما كنبانش لكم هذه اللي كنكورها، هي اللي كنكورها هي، وهذه باش تبان لكم شوية. دابا أنا هذا طايح ليا في الأرض حيت كحسابها بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. وطلعوا فرسكم البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وحتى نوريكم العصير ان شاء الله في الفيديو الجاي. الا تفرجتوا في هذا الفيديو اللي غيتبع هذا غتلقاو فيه العصير يلا. وقول لي ما عطيتكم تاني شي فائده زوينه في العصير، اما ترى كنكون في الكفته يلا خليتكم على خير. كنت غنطيح التليفون.